قال فإذا جاهد الإنسان حبب الله إليه هذه المجاهدة حتى يكون في أولها مجاهد ويكون في آخرها متلذذ، كما يقول بعضهم: جاهدت نفسي في قيام الليل 20 سنة وتلذذت به 20 سنة. جاهد في البداية ثم أصبح في الأخير لذة. بعض الناس مثلا يجاهد في قراءة القرآن فيمكث سنة أو سنتين أو 5 وهو يقرأ وهو على مضض أو ضجر متى ينتهي، ثم بعد فترة أصبح يتلذذ وينتقل من صورة إلى صورة ومن ختمة إلى ختمة وهو في غاية التلذذ. أصبح ربيع له القرآن، أصبح يتلذذ به، أصبح يحبه، أصبح ينتظر موعده أكثر من انتظاره لموعد طعامه وشرابه. أصبح يتلذذ بصلاة الليل، أصبح يتلذذ بصيام الأيام البيض والاثنين والخميس، يتلذذ بصلاة الضحى، يتلذذ بالتسبيح. كان يجاهد نفسه أنه يسبح 100 أو 200 أو 1000، وفي آخر الأمر أصبحت لذة، أصبحت حلاوة، أصبح حب. لذلك قال: لنهدينهم سبلنا. إذا جاهدوا هداهم الله، حبب إليهم تلك الأعمال. ولم يقل سبيل واحد بل سبل كثيرة، أي شعب الإيمان يهديهم لها، فتجده في الصلاة، في الصيام، في القرآن، في الإحسان، في العلم، في الدعوة، في البذل، في جهاد الفضيلة، في جهاد الرذيلة، متميز في كل شيء، يهديها الله إلى سبل الله الموصلة إلى السبيل الأكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.